عمرك وقفت قدام البحر وسألت نفسك هو إيه الإحساس الغريب ده؟ رهبة، خوف، وفي نفس الوقت انبهار. البحر بالنسبة لنا مش مجرد مية، هو سر كبير، عالم غامض إحنا عمرنا ما اكتشفناه كله. في ناس أول ما تبص للبحر تحس براحة وهدوء، لكن في ناس تانية مجرد ما تشوف المية الكتير دي يبدأ قلبها يدق بسرعة ويتخيلوا أسوأ سيناريو. ليه بقى؟ العلماء بيسموا ده ثلاثوفوبيا، فوبيا البحر أو فوبيا المجهول. العقل البشري بطبيعته بيخاف من أي حاجة مش واضحة، أي مكان مظلم أو عميق بيخلينا نتوتر، والبحر هو أكبر مثال للمجهول. أنت شايف السطح، لكن الأعماق مفيش حد يعرف فيها إيه. جسمنا كمان بيساعد في الإحساس ده، المخ بيفرز هرمونات القلق لما تلاقي نفسك قدام مساحة واسعة جدا ومفيش سيطرة عليها. المكان الواسع الغامض ده بيخلي عقلك يتخيل أخطر حاجة: وحوش بحرية، غرق، دوامات، أو مجرد إنك تختفي في لحظة. ولو فكرنا شوية هنلاقي إن الخوف من البحر جاي من التاريخ كمان. الإنسان من آلاف السنين وهو عارف إن البحر حياة زائد موت، هو اللي بيدينا أكل وسفر وتجارب، وهو نفسه اللي أخد ناس كتير. العواصف، الغرق، الكائنات الغريبة اللي لحد النهاردة بنكتشفها. لكن الغريب إن الخوف ده مش سلبي 100%. الخوف ساعات بيحمينا. لما تخاف من البحر أنت بتبقى أكتر حرص، بتلبس لايف جاكيت، بتاخد بالك، وده ممكن ينقذ حياتك. وفي نفس الوقت البحر بالنسبة للناس التانية هو ملجأ. مفيش صوت غير الموج، مفيش منظر أوسع من الأفق يخليك تحس إن مشاكلك صغيرة جدا قدام العالم الكبير ده. يعني البحر بيمثل التناقض، خوف وطمأنينة، موت وحياة، رعب وجمال. في النهاية البحر بيكشفنا قدام نفسنا. انت قدام حاجة أكبر منك، حاجة مش قادر تتحكم فيها، وساعتها يا إما تحس برعب يا إما تحس بسلام. قولولي بقى، انت من أي نوع؟ البحر بالنسبة لك مكان راحة ولا مكان رعب؟ وده كان سر النهاردة. لو عجبك الفيديو استنى السر اللي جاي، وساعتها هتسأل نفسك: هو أنا فعلا عرفت؟ ولا لسه السر في السؤال؟